هاد الوصفة هادي فلا كنتي جالسة في الدار ممكن ديريها وتخليها في الجسم ديالك النهار كله حتى العشية، ودخلي ديري واحد ال gommage فاعل تارك وغتشوفي اللحم ديالك كيفاش كيخرج كيشعل. كنضيفوا الحنة. هاد الوصفة صراحة بالتجريب، وبالنسبة للناس اللي الجسم ديالهم متضرر بزاف من البحر غديروها جوج مرات في السيمانة باش غادي تحيد لكم كاع داك التقشار وتوحد لكم اللون ديال البشرة. ما كنصحش ديروها وانتم اللحم يعني يلاه جيتو من البحر وباقي فيكم الحراق ديال البحر، يعني لحمكم باقي كيحرقكم، ما ديروهاش لانها غادي تحرقكم حيت فيها الحامض والعناصر اللي فيها، فغادي تولي دايرة لكم شي تهيجات في الجسم، يعني حتى يحيد منكم هذاك الحراق ديال البحر، يعني ملي كيبدا الجسم يتقشر، حيت خصكم ضروري ديروا من وراها ال gommage، ولا كان لحمكم كيحرقكم ما غتقدروش ديروا ال gommage. كنضيفوا.